Yo السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم معنا زياش اللي غادي نسولوه بزاف ديال الاسئلة اللي مهمه، وبطبيعة الحال غادي نسولوه على حتى فاتي جمالي اللي قمعها. اول سؤال غادي نسولك زياش، كيفاش ال plan ديالك مع فاتي جمالي؟ قالت لي وش منك ولا غير هاز ديك ترمى كبر منك، وانا نخورها وقلت ليها هادي عوديها المغاربة تهيا. وسر هني داكشي علاش كتقلب وانت فرحان بهذا الشيء اللي درتي. وفرحان. انا راه هضرت مع فاتي جمالي وسولتها، قلت لها غير قولي لي داكشي اللي بينك وبينه، زعما ملي تلاقيتي معاه في المول شنو قلتي لي وشنو قال لي؟ قالت لي ودي انا سولته غير سؤال عادي، راك عارفه مع هو عايش في هولندا وكذا، سولته واش مختن ولا لا. حتى انا قلت لها اجي شوفي كيف عندي اخي، هذا ليس سؤال. ولا راه ما عرفتش انا ماشي سؤال هذا، خاصة ما نطرحش لك بحال هاد الاسئلة. وهاد الموهبة ديال القميع ديال الدريات كيفاش اكتسبتيها؟ من عند مغني راب اسمه لبنج ولد فاطمة. دابا خلينا من الهضرة الخاويه، دابا انت كون جات عندك هاد فاتي جمالي وقالت لك اجي تاكل رئيس الجزائر اللي هو عبد المجيد تبون، واش كنتي غادي تاكلوا في هاد البرد هذا؟ كدبش عليك صحيبي، واش حنا كرهنا قنفود في هاد برد؟ واش غادي تقول الدريات كاملين اللي غادي يجيو عندك بحال فاتي جمالي؟ ما كاين غير لقميع. المهم الاخوان، هادو هما الاسئلة اللي سولنا زياش عليهم. اي واحد بغى نتفليكس ولا سبوتيفاي ولا شاهد، ولا بغى يشحن اي لعبه في التليفون، او باغي تزيد متابعين في الانستا ولا تيك توك ولا الفيسبوك، او باغي تشري شي compte ديال بيس ولا فري فاير ولا تيك توك ولا اي حاجة، فمرحبا بكم. ما عليكم الا تصيفطوا لي في هذا الرقم ديال الواتساب اللي كيبان لكم دابا في الشاشة. وبالنسبة لطريقه الخلاص راه سهلة بزاف، راه تقدر تخلص ب recharge اورانج ولا سياج. مرحبا بكم.